السلام عليكم. ده ملخص الحلقة الأولى من مسلسل ما وراء الطبيعة. يلا بينا. البداية إن مجموعة من الأطفال بتلعب استغماية، ومن ضمنهم طه. وهو بيدور عليهم هيشوف حاجة غريبة ورا التلاجة هتخليه يصرخ بصوت عالي. بعدين بيتم استعراض الشخصية الرئيسية اللي هو الدكتور رفعت، وبيقول إن الناس شايفاه نحس، وإنه مؤمن بمجموعة من القوانين بيتم استعراضها طول الحلقة لمهندس مشهور اسمه ميرفي. ومن القوانين دي أي خطأ فيه احتمال إنه يحصل يبقى هيحصل، وتوقع الأسوأ لأن هو ده اللي هيحصل. وأكتر حاجة بتحاول إن أنت تتجنبها هتسيب كل الناس وتحصل لك أنت. بيقول إن مفيش حاجة اسمها عفاريت وأشباح، ولا يوجد بما يسمى بما وراء الطبيعة. وعنده قطة بيقول إن هو مربيها غصب عنه. وهو رايح مكتبه بيقابل ماجي اللي ما شافهاش من 15 سنة لأن هي سافرت اسكتلندا واتطلقت ورجعت مصر تاني. رفعت بياخد ماجي وبيروح عند رئيفة أخته لأن النهاردة عيد ميلاده والمفروض إن هي مستنياه. شوف عندها رضا أخوه الكبير رجله فيها مشكلة وعايش في المنصورة، ويشوف رئيفة أخته وطلعت جوزها، وبيشوف مدحت أخو طلعت وإلهام مراته، وبيشوف هويدا بنت خالته وخطيبته. بعد ما خلصوا الغدا رفعت اكتشف إن سجايره خلصت، فطلب من طه إنه ينزل يجيب له سجاير، بس طه رفض لأنه هو مش عايز ينزل على السلم لوحده. بعدين رفعت رجع للناس وبدأ يتكلموا عن حب رفعت القديم اللي هي شيراز، وبمجرد ما ذكروا الاسم لقوا إن في غارة، فطفوا الأنوار ونزلوا بسرعة البدروم. وبعدين اكتشفوا إن طه مش معاهم. رفعت قال إن هو بعته يجيب سجاير، فقرروا إن هما يطلعوا يدوروا عليه. رضا يشوفه عند الدكان، ورفعت يشوفه في شقة رئيفة، ورئيفة تشوفه في شقة أختها. في التوقيت ده بيحصل فلاش باك في المسلسل إن رفعت وهو صغير بيلعب استغماية مع اخواته وقرايبه، ومعروف إن هو مش بيعرف يلعب، وبيبرر ده إن هو إزاي هيدور على حاجة هو مش شايفها. بعدين وسط اللعب رفعت عينيه بتيجي على قصر كبير، في بنت واقفة على بابه اسمها شيراز الخضراوي، بتطلب منهم إن هما يلعبوا معاها. بيدخلوا القصر بيشوفوا أهلها، بيشوفوا أمها وجدها والسفراجي، وشافوها بتاكل وبتشرب حاجات بألوان غريبة. وسط اللعب شيراز كانت بتلعب معاهم وبتجري، وقعت على صخرة، فحصل موقف غريب جدا إن هي اتخبطت وعورت في راسها، وبعدين الجرح التئم بسرعة وراح ولا أكنه كان موجود. وهنا عرفوا إن البنت دي مش طبيعية، فقرروا إن هما يسيبوا القصر ويمشوا، واتفقوا إن هما ما يعرفوش أي حد إن هما راحوا إلا طه. طه هو الوحيد اللي فضل قاعد مع شيراز. فشيراز طلبت منه إنه يلعب معاها لعبة زي الاستغماية هتخليه يبقى معاها على طول. بعد ما رفعت غمى عينيه القصر اتحول لقصر قديم أكن مفيش حد ساكن فيه. وفي نفس التوقيت ده الأطفال راحوا الرضا أخو رفعت الكبير عشان يلحقوا لأن هو لسه مرجعش لحد دلوقتي. أما عن رفعت فكان بتحصل له حاجات غريبة في القصر، وبيشوف ناس غريبة والناس بتشوفه، وكان بيسمع صوت واحدة بتصوت وتتألم. ولما رضا وصل للقصر لقي إن رفعت واقف على السور وعاوز ينط. فعلا بينط وينزل على الأرض، بس رضا بيمسكه، ودي الحادثة اللي رجل رضا اتكسرت فيها. وهنا الفلاش باك بينتهي وبيرجع المسلسل لطبيعته. رفعت كان طالع عشان يدور على طه فوق، بس ماجي طلعت وراه وسألته إن هي ما كانتش متخيلة إن هو يخطب ويحب، لأن هي عارفة إن هو كتوم وبيقتل كل الناس اللي حواليه في عقله. في التوقيت ده بالظبط طه كان في إيده مقص وطالع على السطح وبيذبح فرخة وبيكتب بدمها على الحيطة كلمة موت. رفعت طلعله بعدها بيلاقيه واقف على حرف السور وعاوز ينط زي ما حصل مع رفعت وهو صغير، بس رفعت بيلحقه قبل ما ينط. احنا تأكدنا ان رفعت وطه طلعوا بيشوفوا نفس البنت الصغيرة العفريتة، فرفعت طلب من طه انه ياخد عقله على قد عقله لان الانسان بيشوف بعقله مش بعينه. وبعدين رفعت وصل رئيفة بيتها واديته الهدية اللي كانت جايباها له اللي عبارة عن كرافتة. وبتنتهي الحلقة الأولى بمشهد رفعت نايم على سريره، وتحت السرير البنت الصغيرة العفريتة شيراز اللي هو مش مؤمن بيها. بتنتهي الحلقة الأولى. نتمنى ان احنا نشوف رأيكم في الكومنتات والتعليقات تحت، وهنحاول ننزل لكم الحلقة التانية بأسرع ما يمكن. مع السلامة.